مرشحون ولكنهم غير عاديين، فهوس الترشح لمنصب رئاسة الجمهورية في الجزائر يجتاح مواطنين بسطاء وتجارا وحرفيين، كما هي حال بائع خضار وحرفي وأيضا مدير صحف. بائع خضار وحرفي خرج من حي باب الوادي الشعبي ليعلن ترشحه للانتخابات الرئاسية المقبلة، وبكثير من الثقة يفاخر عياش حفيفة بنفسه ومهنته، متحديا من يسخرون من قراره. والشيء اللي نفتخر به أنني مانيش حشمان، كون أنه النبي عليه عيسى عليه السلام نجار ماهوش مشكل، وكان أنه أحمد بن حنبل رحمه الله كان إسكافي. راني نحوس على منصب الشغل كرئيس جمهورية لخدمة الشعب الجزائري. ويقول عياش الذي استقبل العربية في دكانه المتواضع لتصليح الأجهزة المنزلية إنه سليل الجبهة الإسلامية للإنقاذ المنحلة يحمل فكرها من خلال مشروع طموح. واللي راهو شكك في القدرة ديالي أنايا السياسية، كاينة مناظرات ماشي نحلم. أنا في 2009 دخلت المجلس الدستوري، كوني أنا ابني واسمو علي بالحاج، المؤسسة العسكرية ما حبتش باش نكون أنا مرشح للرئاسيات. حلم رئاسة الجمهورية الجزائرية يراود أيضا جمال سعدي الذي كشف عن مواهبه المتعددة، فهو شاعر ورسام وضابط سابق ومدير جريدة يومية هي الديار. مواهب عديدة، رسام وخطاط، وقمنا بالعديد من التجارات كتكوين. ويؤكد جمال أنه يحمل مشروعا لتنمية البلاد إلى جانب إصلاح سياسي واقتصادي شامل يعتمد على الشباب والكفاءات. أنا لا أريد أن يهزمني أحد، أننا لسنا أرانب بل أسود.